الخرقوم، عرق سكينجبير، ندير بزار، ندير الملحه، ندير السمن، نزيد ليهم الماء، نضيف زعفران حر. بعد ما رقدته غنحطو جانبا. ندير هذاك الدجاج في الكوكوط، نحرك. غادي نضيف ليه ربع كاس ديال الزيت، غادي نضيف ليه البصله، غادي نضيف السنيده. بعد ما سلقت اللوز وفسختو درتو في الزيت بارده، اللون ديالو rose بارد. انا حيدت الدجاج طاب. انا نقص الزلافه ديال من ديك المرقه. خديت 5 البيضات طربتهم، غادي نحرك جيدا. انا خديت اللوز طحنته، غنضيف ليه معلقه ديال القرفه، نضيف ليه 2 معالق ديال السكر، معلقه ديال المزهر. داك الدجاج غنضيف ليه داك المرقه. خديت صينية دهنتها بالزيت والزبده، غادي ندير فيها ورقة ديال البسطيله ثانية هكا، الورقة الثالثه، الرابعة في الوسط. ناخذ اولا الدجاج، من بعد ناخذ البيض، وغادي ناخذ اللوز. ندهن ايدي بالزيت والزبده، ندير الورقة من الفوق، نبدا نتني هاد الجوانب، نتني هكا لداخل وندير لها ثقب باش ما تنفخش.